تعايرها انك جبت لها فلافل وفول، لانه ما يصير يعني. وبدل انا ما عم عيرها، انا لو بدي اعيرها ما كنت جبت لها فول من الاساس، ما كنت جبت لها فلافل دبل ولا كولا تناك، ما كنت جبت لها 3 كيلو عوامي بعيد الميلاد، ما كنت جبت لها كل عيد ميلاد دبدوب احمر تكبس على بطنه وتقول فوفافيو يعني بحبي. شو؟ دقيقة دقيقة، ثواني ثواني شوي، شو تسوي بالدبدوب؟ الدبدوب شو بتساوي فيه؟ يا بابا شو تساوي فيه الدبدوب؟ دبدوب احمر يقولها بحبك بالانجليزي فوفافيو. I love you، هذاك يقول فوفافيو؟ ايه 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 هي. انا ابو وائل. فولافيو، ها baby فولافيو. انت ما جبت لي دبدوب يقول I love you. فولافلو هو اللي جابه يقول فولافلو. ايه فوفافيو، ايه ايه هاي هي. يعني انا طلع لو ما بحبها ماني مستعد اجيب هذا الشيء حقيقة، يعني عم حكيك حقيقة، لو ما بحبها ماني مستعد قدم هذا الشيء، فانا لاني بحبها. تخيل هلا بجوز انت جايب دبدوب لنورس، تمام، بس بدك تقنعني انك جايب دبدوب يحكي بالانجليزي فوفافيو يعني بحبك. لا والله لا والله انا جبت لها والله واحد، والله احمر والله واحد. يا جماعة والله. وفي بالنص، في بالنص قلب حب مكتوب عليه فوفافيو، غير اللي بيحكي. طيب اب فاضل، تنصحني اتزوج نورس ولا لا؟ والله اذا بتستاهلك خدها، بس ما تكون مثلي يصير فيك مثلي. شلون يعني؟ يعني بعد انه ما بجوز لك انت بتحب نورس، بس بجوز بعد ما تضحي وتعطي وتبذل وتحبها اكثر من نفسك، يعني لا سمح الله تغدر فيك او شيء، فهاي رح تنهار نفسيا، يعني رح يصير معك انهيار. كفو والله. نورس اسمعني، نورس جديدي وليس ماضي حتى تغدر، فلا. كيف يعني جديدي؟ شو فهمك انت بهاي الامور؟ ما عليك. اسمع.